لاحق رن علي يلا مع السلامة. بس اطلع من هنا. صح انا بدك تحكي ولا ما بدك تحكي؟ وصلنا الوقت. صار 8:15. غيري. اه طيب بس خلص غيار. تعالي خلص الغيار ايش خليها تجيب معها شيء. هي جاي عندنا زيارة، خليها تجيب معها شيء. جيبي معك كحك اللي بعرفه اللي يضل